Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. كيف كبيت له البيض على الأرض؟ تعال كل معي. إذا ما أكلت أمك رح تعصب مني كتير وبتقول تركتي لي ابني جوعان. يلا كلنا نتصل بأمك، اتفقنا قلبي؟ اتفقنا. يلا تعال. يا عمري. أمي كبيت له البيض على الأرض من شوي. كيف كبيته؟ ما فهمت. نفاس، فيدات هو اللي حضر الفطور وعمل له البيض لييت. ييت مسك صحن البيض وكبه قدام عيون فيدات، قصده على هي. نزار، ييت عن جد منيح ما؟ يعني لما بيكون عندك بيكون أحسن، بس هو منيح لا تخافي عليه. نفاس، أنا بدي أقول لك كلمتين وبعدين بعطيه الموبايل لييت. نفاس، بعتذر منك، سامحيني. طاهر كمان لازم يسامحني، بعتذر لأني ظلمتك كتير. أنا عرفت الحقيقة بس بطريقة بشعة، وحتى أمي عرفت كمان. أنا حبيت أعتذر وأطلب السماح منك، ولبين ما يرجع لك ييت هو بأمانتي، ما تشيلي هم أبدا. ما بعرف شلون بدي أشكرك. يلا أحكي مع أمك لشوف. يا عمري حبيبي، أنت منيح؟ أمي أنت رح تجوا بتاخدوني؟ أنا زعلان كتير، بحس حالي رح أبكي، بس ما عم أبكي لأنه أنا وعدت لعمو طاهر. يا سلام على ابني القوي والذكي. قلت له شغلة وعصب منها كتير. أي شغلة؟ قلت له يا ريت لو عمو طاهر كان هو أبي، كانت الحياة أحلى بكتير، مو صح ماما؟ أكيد رح تكون أحلى. خلص إذا أنت حابب هالشي اعتبره أبوك.